السلام عليكم التلاميذ والتلميذات et bonjour tout le monde في لا فيديو الثانيه من لا سيري اللي خصناها لا بواط ا ميرفي واليوم غادي نشوفوا لو شابيتر نيميرو 2 دونك نبداو بلو باساج نيميرو 1 او ليكستري نيميرو 1 وبيان سور بلو تيتر لو تيتر اللي اختارينا لهاد لو باساج سي لو جور نيفاست اللي كيسول على لامبورطونس دو تيتر راه عنده واحد الاهميه كبيره. علاش؟ لأنه tout simplement كيخليني نتفكر le passage. Donc, qu'est-ce que ça veut dire un jour néfaste? C'est tout simplement un jour où il arrive des malheurs. يعني واحد النهار أو اليوم اللي كيوقعوا فيه شي حوايج ماشي زوينين بالنسبة لسيدي محمد وحتى les enfants de Msid. وشنو هو كان عندنا في هاد لا جورني؟ راه tout simplement كانت عندنا la récitation. يعني الاستظهار، بمعنى سيدي محمد ولي زيتيديون دو مسيد خاصهم يستظهروا او لا يعرضوا على لو فقيه هذاك الشيء اللي حفظوه ملي دخلوا لو مسيد، وهذا الشيء هو اللي غنشوفوه في لا سيتوياسيون دو باساج. داكور اوكي très bien. Bon, concernant la situation de passage ou l'idée générale de ce passage, كما كنشوفوا le mardi est un jour néfaste pour les élèves de Msid. يعني هذاك لو ماردي راه كان واحد النهار مشؤوم واسود بالنسبه للتلاميذ ديال لو مسيد. Pourquoi? Car ils doivent réciter les quelques chapitres du Coran qu'ils avaient appris. يعني حتاش خاصهم يستظهروا او لا يعرضوا هذوك الايات او الصور اللي كانوا حفظوهم دوبوي لونطري، يعني منذ الدخول لهاد لو مسيد. Très bien. Alors concernant le temps de ce passage ou الوقت ديال الحدث، كما شفنا في لا سيتوياسيون دو باساج لو ماردي ماتان، حيت ديما في الصباح لو ناراتور خاص يكون في المسجد اكسيتيرا. concernant le lieu bien sûr كانت عندنا لا ريسيتاسيون، دونك لو lieu غادي يكون سي لو مسجد او لا بارفو كما كيكتبوا لينا لي بروف ليكول كورانيك. concernant les personnages عندنا سيدي محمد l'enfant, d'accord, et bien sûr le frère ou le maître de l'école coranique, et bien sûr عندنا les condisciples ou كما كيتسموا les élèves du Msid. Très bien. Bon, حنا كنقراو لو باساج لقينا فيه دو شون ليكسيكو دومينون، يعني جوج الحقول دلاليه اللي مسيطره على لو باساج، من بينهم لو شون ليكسيكال دو Msid. Donc les mots appartenant au champ lexical de Msid sont الكلمات اللي مرتبطه بالحقل الدلالي ديال المسيد سي لو فري، les élèves, la baguette de Cognacier, يعني العصا ديال السفرجل اكسيتيرا. داكور. دونك كان عندنا ان اوتر شون ليكسيكال اللي هو لا بور، بارفوا تقدر تلقاه مسمينو لا دولور، لا سوفرونس اكسيتيرا. دونك شنو هما الكلمات اللي مرتبطين بهذا الحقل الدلالي؟ ملي كنقراو كنلقاو جو كريي اصرخ. علاش كنصرخ؟ ماشي باغي نتزوج، راه حتى خايف تو سامبلومون. لقينا عاوتاني كيقول لنا جو كونيسي لا بور، اي بيان سور كان عندنا ان اوتر مون ولا كلمه مرتبطه بالحقل الدلالي اللي هي مون كور ترومبلي او الجسد ديالي كيرتعش. داكور تري بيان. كونسيرنون لي سونتيمون كانت عندنا واحد لو سونتيمون اللي هو الدومينون اللي هو لا بور او لا سوفرونس. كانت عندنا المعاناه. علاش كانت عندنا معاناه؟ راه تو سامبلومون حتاش كانت عندنا لا جورني ديال لا ريسيتاسيون وكتكون فيها العصا. في الاخر كنمشيو لو ريجستر دو لونغ وكنلقاو عندنا ان ريجستر دومينون اللي هو لو ريجستر كورون اولا مستوى عامي، يعني لو باساج تعاود لينا بواحد المستوى اللي كان شويه عامي او عادي وما فيش بزاف ديال لي ميتافور اكسيتيرا. دونك نمشيو للدوزيام باساج حتى هو عطينا ان تيتر وكما كتشوفوا لا فيزيت دو لاله عائشه. نمشيو لا سيتوياسيون دو باساج وكيف ما كيبان لكم لاله عائشه اون انسيان فوازين د لا فامي، يعني لاله عائشه كانت واحد الجاره قديمه ديال العائله. tout simplement la famille du narrateur conseille à la mère qui se sent malade de se rendre au sanctuaire de Ali Bourghaleb pour conjurer. يعني هاد لاله عائشه نصحات لا مير دو ناراتور لاله زبيده باش يمشيو لسيدي علي بوغالب باش يحيدوا العين اكسيتيرا، وباش تخرج من هذيك لي مالادي اللي تسبت فيهم لا ديسبوت افيك رحمه. واللي بغى يتاكد من هذا الشيء راه يرجع لو شابيتر 1 شرحنا هذا الشيء كامل. داكور تري بيان. لو طون دو باساج سي تو سامبلومون ماردي ابري ميدي، حيت لا ماتيني كانت في المسجد. لو ليو سي تو سامبلومون دار الشوافه. اللي بغى يعقل على لا ميزون دو لا فويونت راه شرحناه في لو شابيتر. بالنسبه لي بيرسوناج اون بريزونس او الشخصيات اللي حاضره في لو باساج
عندنا سيدي محمد اي سا مير لالا زبيده، يعني سيدي محمد والام ديالو لالا زبيده، اي بيان سور لالا عايشه. وكيف ما قلنا ديجا راه سيتي اون اونسيان فوازين دو لالا زبيده، راه كانت واحد الجاره قديمه ديال لا فامي اولا ديال لالا زبيده، واللي غادي يوصفها سيدي محمد مزيان في هاد لو باساج. وعلى ذكر لا ديسكريبسيون عندنا واحد المصطلح في الفرنسيه كنسميوه لو بورتري، داكور. دونك لو بورتري سي لا ديسكريبسيون دون بيرسون، يعني هو الوصف ديال شي شخص. والوصف تو سامبلومون ما كيخرجش على جوج الانواع، يعني يا اما كنوصف شي شخص بطريقه زوينه وكيكون لا ديسكريبسيون فالوريزونت، اولا كنوصفو بطريقه سيئه وكيكون لا ديسكريبسيون ديفالوريزونت. هادشي اللي غادي نشوفو ا توتالور. Donc la question qui se pose ou le سؤال المطروح, la description de لالا عايشة faite par le narrateur est-elle valorisante ou dévalorisante؟ يعني واش الوصف اللي توصفات به لالا عايشة في لو باساج وصف محبب او لا غير محبب، واش الوصف كيعطيها قيمه ولا كينقص من قيمتها. و تو سامبلومون كما غادي تشوفوا في لا ريبونس راه لا ديسكريبسيون دو لالا عايشه اي ديفالوريزونت، كان بواحد الطريقه سيئه. وإلا مشيتوا لو باساج غادي تلقاو دي زيكسبريسيون كيأكدوا هذا الشيء، كيف ما قال ليها il était plus large que haute، كانت عريضه بكثر ما طويله اكسيتيرا. وهذا الشيء شفناه من لي سونتيمون ديال سيدي محمد ملي بدا كيهضر على لالا عايشه. بالنسبه لو تيب دو تكست او لا النوع ديال النص، رد بالك التلميذ بارفو ما كتلقاهمش كاتب لك تيب دو تكست، كيكتب لك لو جونغ دو تكست. راه هنا عندنا النوعيه ديال هذا النص اللي هي ناراتيف ديسكريبتيف. كاين اللي كيقول لك ولا ما يمكنش يكونوا دو تيب او ميم طون، لا هنا تو سامبلومون كانت عندنا لا ناراسيون، كان سرد ديال الاحداث، ولكن او ميم طون كانت عندنا لا ديسكريبسيون كيف ما شفنا لا ديسكريبسيون دو لالا عايشه. داكور تري بيان. كونسيرنون لي سونتيمون كان عندنا ان سونتيمون اللي هو دو ديغو، يعني لو ديغو تو سامبلومون هو الاشمئزاز، وليماج كتزيد تبين هاد لو سونتيمون اللي كان كيحس به سيدي محمد تجاه لالا عايشه، سيرتو فاش كانت كترغم عليه الام ديالو يبوس ليها يديها تو سامبلومون. داكور بون باش نختمو غادي نمشيو لو روجيستر دو لونغ. فوالا هنا لا بليبار دو طون كيكون عندنا ان روجيستر اللي هو كورون، يعني ديما كيكون عندنا واحد لو روجيستر كورون. علاش؟ لان ليستوار تو سامبلومون راه هي ديال ان فيكو كوتيديان، ديال الحياه اليوميه. حنا راه ما كنهضرش بهذاك المستوى العالي في الحياه اليوميه ديالنا، بل بالعكس كيكون ان سونتيمون باردون ان روجيستر اللي هو كورون عامي، هو اللي كنهضر به دابا معكم اكسيتيرا. بون هنا غادي يكون الفيديو سهله، حنا كنحاولوا ما امكن نلخصوا، واخا هاد الطريقه ديال التعليم عن بعد راه ما خداماش لا بالنسبه للتلميذ ولا بالنسبه للاستاذ. والسلام عليكم.